بعد اسبوعين هذا الشكل حيصير مثل هذا المشروع هو كوبي بيست لمشروع انعمل من 10 سنين بالضبط. طيب شو اللي يخليه يعمل هو ذاته؟ لانه هذا الزبون كان يحط بضاعه بهداك المشروع، وبالنهايه كان ياخذ افضل منتج ويضل الانتاج تبعه لاطول مده، لدرجه كل تفصيل بهذا الهنجار ان كان من الارتفاع او المساحات او مساحات الغرف اللي شايفها قدامك، كل تفصيل حتى نوعيه البضاعه اللي بقلب الغرف من ايفابوريتر، كوندنسر، ابواب، العزل، كله كوبي بيست عن هداك المشروع. طيب بهيدا المشروع باي مرحله صرنا؟ نحن هلا بالمراحل الاولى اللي هي العزل مثل ما ملاحظ قدامك، الابواب عم تركب، وبعد في عندنا مراحل ثانيه مثل ما حكينا قبل، وهذا الشيء بدل على مصداقيتنا لانه نحن بيجينا زبون من زبوننا. بالنسبه لخطوات المشروع الثاني حنشوفها بالفيديو الجاي ان شاء الله.